غنقدم لكم المقادير ديال هذا الكيك. غنحتاجو كاس ديال السكر، الكاس غنعبرو بالعلبه ديال دانون، علبه ديال دانون ديال السكر، 2 علاب ونص ديال الطحين نفس العلبه، علبه ديال الياغورت الطبيعي ولا ديال الفاني، انا هنا كنستعمل ديال الفاني، 3 البيضات، ملعقه ديال الخل، واحد الفانيلا، كيس ديال الفانيلا، وكاس ديال الزيت. بالنسبه للتفاح غنحتاجو 3 ديال التفاحات صغار ولا 2 كبار، كنحتاجو الكركاع، كنحتاجو ملعقه كبيره ديال الزبده، كنحتاجو ملعقه ونصف كبيره ديال السكر، ونصف ملعقه ديال القرفه. دابا غندوزو لطريقه التحضير. كنهزو واحد الاناء، كنديرو فيه السكر والبيض، غنطربوهم مزيان كما غتشوفوا معايا. دابا ضروري خصهم يطربوا مزيان حتى يتبدل اللون ديالهم، يولي اللون بيض كما غتشوفوا معايا. دابا غنهزو الطراب الكهربائي وغنطربو به. هنا من بعد ما تبدل اللون ديال البيض كما كتشوفوا ولا بيض، هنا غنزيد داك الكيس ديال الفاني، نزيدو ونطربو مزيان. من بعد غنبدا نزيد الزيت بشويه، نبقى نزيدها غير على بحال خيط هابط، ومع حنا كنطربو وكنزيدو الزيت. هنايا من بعد ما طربت ديك الزيت مزيان، حتى الياغورت غنبقى نزيد شويه بشويه مع التحريك. غنهز واحد الملعقه صغيره باش غنعسي فيها داك السكر، كندير فيها معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، نديرها هكا، نخليوها تذوب شويه، ونزيد عليها داك التفاح ديالنا، نديرو هكا، نخليوها تذوب ونزيدو عليها التفاح. كنخليو داك التفاح يدخلوا شويه الطياب مع ديك الزبده. هنايا غنجيو نكملو. هنا غنبقى نزيد الطحين شويه بشويه، نزيد نص ديال الطحين، عاد ندير الزعات، نزيد نص ديال الطحين هكا، نحركو، عاد نزيد الخميره ديال الحلوه، ونزيد نص الاخر ديال الطحين. هنايا هاد التفاح بحال داب شويه مع الزبده، دابا غنزيدو ليه السكر والقرفه باش نخليوه يتعسل على بالنا نكملو حنايا الكيك ديالنا. الا بغيتو تصدقوا به بالاحسن تصدقوا بالتفاح تغسلوه الاول عاد تبداو الكيك بالاحسن، باش ما تبقاوش مرصدين مع الكيك ومع التعسال ديال التفاح. هنايا صافي انا غنغطي عليه وغنخليه يتعسل مزيان. غنمشي نكمل الطحين، غنمشي نكمل عفوا الكيك. كنا درنا نص ديال الطحين، غنكمل الطراب ديالو وغنزيد نص الاخر. هنايا وجدنا المول اللي غنديرو فيه، دهنتو بالزيت ورشيتو بالطحين هكا، غنخويو فيه. الا بغيتو تطبقوا ليه ورق المطبخ طبقوا ليه، حسن الاحسن.
صافي هنايا غنكب الخليط كامل وغنزيد عليه داك التفاح المعسل والكركاع. بقاو معايا غتشوفوا كي غنديروا له. هنايا درت التفاح، كنهز الكركاع غنديرو حتى هو من فوقو هكا. اللي بغى يخلطو يخلطهم. هنايا كنزيد الكركاع من الفوق، نحاولو نهرسوه. الا بغيتو تخلطوه مع التفاح خلطوه. صافي كندير هكا وغندخلو في الفران على درجه الحراره كما قلت لكم 170 درجه من الفوق ومن التحت، من 20 حتى 25 دقيقه على حساب كل واحد الفران ديالو. وكنتاكدوا من الطياب بالعود هكا، كندخلوه فيه كنخرجوه كنشوفوا واش طيب. بقاو معايا دابا ندوزو نوجدو الفلون ديال الكوخاده وغنشوفوا الطبق النهائي من بعد. هنايا غنحضروا الفلون الكوخاده. كنهزو واحد الاناء، هذا ساهل في التحضير ديالو، مكيحتاجش بزاف ديال الوقت. كنهزو كنحلو هاد لي ساشي، كيجيو فيه 4 ديال لي ساشي لداخل. غنخويهم هنايا 4 وندير معاهم السكر، 5 المعالق ديال السكر، وغنخلطهم. غنحاول نخلطهم مزيان باش ميديرولناش الكويرات لا كريم فريش والحليب. نسيت ما قلت شنو غنحتاج هنايا، راه مبين لا كريم فريش والحليب. بعد ما خلطتهم هكا نخليوه على جنب. نديرو يطرو ديال الحليب، نزيد يطرو لاخر ديال لا كريم فريش. هنايا كنخويه كامل حتى هو. كلشي كنديرو هكا بارد. عاد غنديروه فوق النار. كلشي كنخلطوه كما كتشوفوا معايا هكا بارد الاول. نهز هذا اللي كنت خلطته نزيد مع التحريك باش ما يديروليش الكويرات. صافي غنخلطوه مزيان. هنايا كنديروه على النار وغنبقاو هكا مع التحريك حتى يطلع لينا الفلون ديالنا. عاد غنديروه في القوالب ديالو. الفلون ديالنا يطلع غنجي ندير في القوالب كراميل. بالنسبه للشكل نتوما كتختاروا. هنايا كندير كراميل هكا. بالنسبه اللي يكون عنده شي بغى يدير فيه شي حاجه يهرمش اللوز لا يهرمش الكركاع يديرو فيه لداخل كما بغى. ندير فيه هكا حتى هذا الكراميل. اللي ما عندوش كراميل يقدر يصنعو غير هو السكر، يدير السكر ويديرو. هنايا راه الفلون بدا يطلع. انا غنوري لكم دابا كما كتشوفوا معايا راه بدا كيدير الفقاعات، بدا يطلع. يمكن ما قلتها لكمش قبيله خصكم ضروري تبقاو تحركوه. راه اصلا هنايا راه بحال تقال. صافي غنحركوه هكا شويه. راه هو صافي طاب كما تشوفوا معايا راه كيدير دوك الفقاعات باش يطلع. صافي اون فوا يطلع انا غنديرو في القوالب وغنوري لكم كي غندير له. بقاو معنا حتى الاخر ديال الفيديو.
بعد ما ساليت الكيك ديالي طاب. الفلون الكوخ ديالنا راه خليته حتى يبرد شويه على برا، عاد ندخلوه في الثلاجه، ما كندخلوهش سخون. هنايا من بعد ما طاب وهو سخون كنهزو العسل كنديروه من عليه من الفوق وهو سخون، يعني الا برد ما خصوش يبرد باش داك العسل تذوب عليه من الفوق. عندكم كونفيتور ديروا كونفيتور، داكشي اللي متواجد ديروه. بالعسل كيجي حسن. هنا غنخليه حتى يبرد، عاد غنحل عليه المول. كي شفتو كي كيجي داك الكركاع وداك السكر كيجي داخل فيه. صافي كنبقاو هكا. انا غنزيد العسل، نزيد شويه ديال العسل مازال. حتى نغطيوه كامل بالعسل ولا بالكونفيتور كما قلت لكم، داكشي اللي متواجد. صافي غنبقاو نخليوه حتى يبرد، عاد غناكلوه نحيدوه من المول نديروه في الطبق اللي غنقدموه فيه. صافي هكا كيجي زوين. في الاخر الفيديو انا غنوري لكم في الطبسيل كي كيجي، غنخليه حتى يبرد عاد غنحيدوه من المول ونوري لكم حتى الكوخه راه كي غنديرو كي كيجي مع ديك الاخر داك عفوا داك الكراميل اللي درنا فيه لتحت كيذوب، حيت فاش كنحطوا عليه داكشي سخون عاد كيعاود كيلصق فيه في الكوخاده في الفلون ولا في الكواخاده ديالنا. صافي وكنزوقوه باللوز ولا باش ما بغينا من الفوق. في نهايه الفيديو غتشوفوا طريقه التقديم اللي غندير له انا، وغتشوفوا معايا الكيك كيجي من الداخل. بقاو معنا مشاهدينا الكرام. هكا كيجي الكيك ديالنا كما كتشوفوا معايا. من هنا كيبقى كيطلع فين كاين الكركاع والتفاح كيبقى هكاك محفر. من هنا راه شفتوا فاش كان مازال ما طابش كان كامل نازل، يعني حاولوا تعمروا حتى هاد الجناب باش يجي يجي المنظر ديالو زوين. المهم هكا كيجي. وهاد لابغيونس راه لا داك العسل عفوا اللي داروا له. بغيتو دير حتى الكونفيتور كدير لابغيونس، اللي يبغى يدير الناباج يدير الناباج. المهم داكشي كيبقى اختياري. هكا كيجي وكيجي المذاق ديالو زوين. انا غنقطع لكم من الداخل وغنوري لكم كي داير. كما كتشوفوا هكا كيجي من الداخل، كيجي زوين. كنصحكم باش تجربوه حيت هو ساهل في التحضير ديالو وزوين في المذاق. المهم ها الكيك كي جا. دابا بقى لكم تشوفوا معايا الفلون ديالنا كي غيجي، اللي دابا راه درتو في الثلاجه حتى يبرد واحد 6 سوايع هكاك، عاد غنصوروا لكم.